السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مساكم الله بالخير وحياكم الله بداية حلقة جديدة من برنامجكم أكشن مع وليد. أنا قبل ما أبتدي أهني ولا أنتقد ولا أقول، أنا لازم أعتذر، والاعتذار من شيم ايش؟ الرجال. هي لازم أعتذر للنادي الأهلي، إدارة وجماهير ولاعبين، وحتى اللي يبيع بليلة على كورنيش جدة ويشجع الأهلي أنا أعتذر له. طيب، وحتى اللي قاعد أعتذر لأي واحد في المدرج ولكل محبين النادي الأهلي. أنا أمس قلت إن يعني هل يحقق الأهلي مفاجأة وزعلوا جمهور الأهلي. طيب يا جماعة الخير، أنا معيار الموضوع كان النقص الكبير اللي موجود في النادي الأهلي، بس فات علي شغلة إن الأهلي بمن حضر. اليوم تخيل المتصدر فاز على التعاون والخلود والرياض والاتحاد والفتح والحزم والنيوم والخليج والأخدود، جاء عند الاتفاق وتعادل بس برضو ما خسر. جاء عند الأهلي في جدة والأهلي كل أنيابه ما هي موجودة، وقدر اليوم يحقق فوز. شوف، فوز لا تقدر تلاقي له عذر ولا تلاقي له يعني بجدارة واستحقاق. قد يرى البعض أن النصر اليوم ارتكب أخطاء، لكن أعتقد هذا فيه تقليل كبير للطرف الآخر. النادي الأهلي اليوم كان عند مستوى المباراة، فريق مرتب تكتيكيا من أول دقيقة باينة المباراة، من أول دقيقة، من أول هجمة خطرة كانت للنادي الأهلي كاد أن يسجل من خلالها أسرع هدف هذا الموسم. وتتفرج على بقية أحداث المباراة، يمكن نقطة التحول اللي فلتت من النصر هي غلطة عبد الرحمن الصانبي. الكورة دي اللي زلقت يعني كان ممكن تهز الفريق، لكن ترى للتذكير عبد الرحمن الصانبي صحيح عنده هذه الغلطة، لكن عنده في المباراة كان في أخطاء، كان في لعبات كثيرة استطاع أن يتصدى لها. فبالتالي أعتقد أن هذه الغلطة راح تشكل درس مهم لهاللاعب في مستقبله، وراح يستفيد منها كثير وكثير وكثير. اليوم أول فوز على الأهلي على النصر بالدوري من 10 سنوات. تخيل 10 سنوات ما فاز الأهلي على النصر في جدة في الدوري. خلينا في الدوري في جدة ما فاز الأهلي على النصر من 10 سنوات. اليوم خلصوا المباراة بكل ذكاء. أنا أعتقد الأهلي يعني احنا كنا نقول الله يمسيه بالخير مساعد الزويري هو بركة الأهلي، كان يعني فترته هي فيها البركة. لا الدكتور خالد الغامدي الحين بركته زادت. يعني الدكتور خالد الغامدي رئيس النادي الأهلي عنده حظ عظيم وبركة عظيمة جاء على النادي الأهلي بهذا الفوز. اليوم فوز الأهلي عن النصر، إيش سوى الأهلي؟ الأهلي جابها مقشرة وباص الصدارة للهلال وقال له أنت وضميرك خلص روحك، أنا عطيتك الطريق. شوف الترتيب، قال له تفضل أنت وضميرك. لكن في نقطة، بكرة الاتحاد مع التعاون في جدة، لو فاز التعاون على الاتحاد صارت 31، صار التعاون مع النصر. الهلال ما يندرش يصير بينه وبين ضمك في يوم الأحد، تتفرج قدامك 3 فرق تتعارك على المقدمة. قد يبدو لبعض جمهور النصر من حقهم يزعلون على نتيجة المباراة اليوم، لكن في نفس الوقت أغلب متابعين الدوري سعيدين بالنتيجة، لأنها أعطت الدوري دفعة معنوية جديدة. تقلص رصيد النصر من نقاط ففتح الطريق للهلال للتعاون. الأهلي قرب، شوف الأهلي دخل في الترشيحات، ترى صار مو بعيد. الاتحاد بكرة نتيجته مع التعاون ما تدري ايش يصير. فبالتالي قدامنا الجولات قبل نهاية الدور الأول في كلام كبير كبير كبير. أنا أبغى